كوكو لا فامي، صافا كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم اليوم معايا في فلوق جديد. اليوم جبتكم نشوفوا هاد السليلات ولا القفات ديال الدوم. هاد الصناعة التقليدية اللي ازدهرت في المغرب مورا فاش منعوا الاكياس البلاستيكيه، فالناس بداو كيتعاطاو لهاد القفات بحال هكا ديال الدوم، ماده طبيعيه. هاد القفات كيتصيبوا في تاونات تما، قال لك كاينه الماده الاوليه موجوده وكاينه اليد العامله، فدوك الناس هما اللي تصيبوا هاد الحويجات الزوينين تبارك الله. وبالنسبه للناس اللي بغاو يجيو عند هذا المحل، فهو كيتواجد على طريق أزمور من جهه الحي الحسني. وهما كما كتعرفوا راهما طوندونس، راهما طالعين موضه هاد الايام، كلشي ولا كيتعاطى ليهم. كاينين بحال هكا خام ولا كيزوقوهم كما غتشوفوا معايا. شوفوا معايا هاد لي بوشيت اللي غلفوهم بهاد هاد الدونتيل، ما عرفتش شنو تيقولوا ليه الصراحه. كيكون في الذهبي وفي الفضي، كيديروه في البلاطو ديال اتاي، وذوقوه بهاد الخيط والعقيق والموزون. فهو من حاجه بسيطه ورخيصه خرجوا شي حاجه اللي زوينه الصراحه وعندها قيمه وكتبان في الشكل ديالها زوين. وشوفوا هاد السيكان تا هما كيفاش زينوهم بالموزون باللوان، فهما بانوا شي حاجه اللي عندها قيمه كبيره، زوينين بزاف هادو حتى هما بالموزون والعقيق. كما كتشوفوا معايا تبدل الشكل ديالهم ولا شي حاجه اللي راقيه. كاينين هاد الكراسه حتى هما يا راهم معروفين ديال الزمان وباقين دابا عندهم قيمه زوينه. والسليلات والقصب، فما كاينش شي حاجه اللي ماشي طبيعيه، بحال هاد الزرابي الصغار اللي داروا ليهم الخيط مع الجناب. وكاينين هاد الزرابي حتى هما يبدوم. هذا راه نورمالمون كيكون صفر، هاد لا كولور هي ماشي صفر بحال الباج، لا كولور الطبيعيه ديالو، اللون الطبيعي ديالو هو هاد الصفر بحال الباج. وهادوك اللوان فاير صباغه كيصبغوه باش يديروا به الزواقات بحال هكا.
وخلاص هاد السليلات ديال الخبز فهما معروفين كيعطيو منظر زوين للطبلة الصراحه، احسن من داكشي ديال البلاستيك ولا هادو ديال الدوم كيجيو زوينين. وهكا على الفيديو ديالنا اولا الفلوق ديالنا. كنتمنى من اللي اول مره يزوروا القناه ديالي يديروا ابوني ويفعلوا الجرس باش يوصلهم كل جديد، والناس ديال لا فامي كالعاده فانا كنشكركم بزاف وبزاف، وكنتمنى انه يكون عجبكم هاد الفيديو، هاد الدويره الصغيره في هاد المحل ديال الدوم وهاد الصناعه التقليديه اللي كنفتخروا بها بطبيعه الحال. فهي صناعه مغربيه كاينه في بزاف البلدان، ولكن المغاربه قدام في هاد الحرفه. فانا كنشكركم بزاف بزاف، وكنتمنى انكم تخليو ليا تعاليقكم واسئلتكم الا كانت شي اسئله. ودابا تشاو تشاو لا فامي.